الشكاح اسيدي في الجولة الرسمية ديالو اللي دار في تيك توك جاب 9 المليون كوينزا، 9 المليون كوينزا. غنديروا مليون غا تكبيس و double والعيبات. 8 المليون كوينزا، هذا ما يعادل 80 مليون مغربيه. هيا الخوت، 80 مليون مغربيه. والاخر شحال جاب؟ 40 مليون. هكاك دابا جابوا 9 المليون ديال ال score وخسروا. واخا كون ربحوا غادي يخسروا، حيت علاش؟ الرابح الاكبر هو تيك توك. اللي خاسرين الناس خاسرين، حاطين تما الا ما خفت نكذب واحد 280 مليون. فين غادين الداعمين؟ وهنا تطبق آية الرحمن: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. هو دي 80 مليون، نتوما شحال خاسرين؟ 80 مليون fois 3، 80 و 80 شحال؟ 160 و 80، 240 مليون اللي خسرتو على داك السيد باش يخسر. وخا كون ربح، وخا هو خسر هو ربح، وخا كون ربحتو نتوما خاسرين، خاسرين دنيا ودين، ما رابحين والو اصاحبي. ومشكلة كاين اللي ليه 2 المليون 3 وما وخداش رحمة الوالدين، وكيلوحوا ليه في الاسود وما كيقولش شكرا. ايوا هنا تعرف راسك علاش الله عز وجل خلق جهنم، راه ما خلقهاش عبثا. السلام عليكم.